السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع أم أسيد كالعادة. اليوم إن شاء الله راح نوريكم كيفاه نديرو المطلوع تاع الفرينة وما يديناش مجهود. نبدا على بركة الله. عندنا لهنايا كيلو تاع فرينة، راح نزيدولو خميرة تاع الكسرة، نديرو مغرف وشوية، هذيك شوية زدناها parce que رانا في الشتاء، كي نكونوا في الصيف نديرو غير مغرف في الكيلو، نديرو مغرف. نديرو مغرف سكر، نخلطو راح نضيف الماء. الماء يكون دافي، ما يكون سخون ما يكون بارد، يكون دافي. نديرو غير بشوية ونخلطو. هذا المطلوع يجي ناجح البنات، راه غير فيه غير الفرينة وما تتعبي معاه ما والو. دوك نوريكم الطريقة ويخرج لكم كاع ناجح، كاع ديروه وكاع تنجحوا فيه ان شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا القوام تاعها كيف راهي شوية ناشفة. حنا دوك كيف نبداو نديرو، نبداو نجرو فيها غير بشوية. تشوفوا راهي يابسة شوية، نبداو نديرو غير بشوية. دوك لهنا البنات نديرو الملح، نديروش الملح في الاول. راني نخدم غير بيد وحده البنات، parce que راني شاده القصعه، الجفنه، الجفنه كاين اللي يقولها القصعه، كاين اللي يقولها الجفنه، كل واحد كيف يقولها. زعما كي راني نوريكم راني نخدم بالوقف، هي في الحق انا مالف نقعد في الارض ونعجن، mais كي راني نوريكم راني بالوقف. شوفوا البنات، هنايا نشمخو يدينا ونبداو نخرطو فيها هكا. شوفوا امهاتنا مساكين بكري والله غير كانوا يتعبوا، كانوا مساكين كيبغوا يعجنوا. هيا يبداو يعجنوا مساكين، والله غير تلقى يمك مسكينه تعجن وتعرق. دروك لا لا، دروكي سهلت لنا بهذه الطريقة، انا نخدم غير بها ويجي المطلوع تاعي هايل. هيا قلت نوري لحباباتي، كاين اللي ما تبغيش تتعب كي حالتي، تبغي كل حاجة بالساهل، ونبغي ناكل ماكله الدار. طبعا ما نحبش المطلوع تاع برا، نحب المطلوع تاع يديا. هيا قلت نوريكم وقاعد تتعلموا ان شاء الله وتبداو ديروه ويعجبكم. شوفوا نبقاو نديرو هكا حتى اللي نحسوا العجينة تاعنا ملساء، نحسوها رطبه. راني بديت نحس فيها بدات ترطب معايا. دير لك كما العجينة تاع السفنج، العجينة تاع السفنج تخدم هكا. في الايامات القادمة ان شاء الله ندير لكم السفنج. هيا ما عليكم غير ديروا لي متابعه، تفعلوا الجرس باش يلحقوكم كاع الوصفات تاوعي، وكاع ساهلين زعما، مش ما يدو الوصفات تاوعي ما يدو صوالح بزاف. هيا ما يكلفوكم مصاريف زعما. اي وحده تبغي تقتصد، اي وحده ماذا بها تخدم حاجة اللي ما تديلهاش من مصروف وما تديلهاش جهد وما تدير. دروك هكا البنات، شوفوا كيف راهي. هيا نخلي البنات لهنايا، السر كاع راه لهنايا. شوفوا كي دروك كما قلت لكم السر كاع راه هنا. دروك كيما راهي هكا خلوها تخمر. انا راح نخمرها دروك، وزيد كي تتضاعف لي نعاود نهبط لها الخمور، وتعاودوا تخلوها ثان تخمر صافي. كل ربع ساعة هيا ديروا لها هكا. دوكي تخمر لي انا للمرة الثالثة نوريها لكم. البنات راني رجعت لكم بعد ما خمرت لي العجينة تاعنا. ها هي ليك. نجيبو دقيق رطب باش نقرصوها. شوفوا كيف ندير. هاهيك نديرو شوية دقيق في يدينا، نمشوه باه ما يلصقلناش العجين في يدينا، ونبدا نخدم. هاليك طرشونه اللي راح نديرها. بعد ما فرشنا الطرشونه اللي نديرو فيها نرشوها بالسميد باش نحطو عليها الخبزة تاعنا. هذيك بسم الله. شوفوا لبس السميد ونحطوه. راح نكمل كاع الخبزة تاعي ونولي معكم. هاي لك البنات بعد ما كملتهم خليتهم يريحوا 5 دقائق. جبت السنيوات، دهنت السنيوات تاوعي وراح نرفدهم ونديرهم في السنيوه هكذا ونخبزهم. انا نخبزهم ونرجع لكم. المطلوع تاعنا البنات بعد ما درتوه في السنيوات راح نخليه يزيد يريح حتى اللي يضاعف الحجم تاعنا. شوفوا راني مرقتها باه تجينا من الداخل خاوية. نخلوه يزيد يخمر، يتضاعف الحجم تاعها ونطيبوه. لهنا البنات ما نسيت حاجة ما قلت لكمش. لهنايا بعد ما خبزتهم راني ذرذرت عليهم السميد هذاك الرطب، وراح نغطيهم ونخليهم يزيدوا يخمروا. هي السر تاعها في الخموريه، مادام تخلوها تخمر مادامها تجيكم المطلوع تاعكم مليح، تعطوها الوقت في الخمور. لكم البنات هاي بعد ما خمرت لي، شوفوا كيفاش تضاعف الحجم تاعهم. راني شعلت الكوشة، نشعلوها من الفوق ومن تحت وخلوها تسخن مليح واحد ربع ساعة، ولا نتوما شعلونها قبل باه ترموها، ديروا المطلوع تاعكم يطيب. بعد ما يطيب راح نوريه لكم، يطيب راح نوريه لكم كيفاش جا. البنات ها وليك المطلوع راه طاب هذا وين نحيتو، شوفوا كيفاش جا داير، والله غير يسخف. شوفوا كيفاش في الاخير نقول لكم ان شاء الله تجربوه كاع ينجح لكم، ونقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في فيديوهات قادمة ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لي متابعه، فعلوا الجرس، وخلوا لي commentaire. هيا مع السلامة.